شهر الخير وحب الغير قيام الليل صيام شهر فيه يوم أفضل من كل الأيام تفتح أبواب الجنة يغفر لذنوب الأمة شهر الصبر والهمة ونضع الزينة فرحا أهلا يا أعظم شهرا نرجو أن تبقى دوما شهر الخير وحب الغير قيام الليل صيام رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يوم جديد ويوم سعيد علينا وعليكم يا رب. وده مش اي يوم، ده يوم من اجمل ايام الدنيا، اللي هو رابع يوم من رمضان. كل سنة وانتم طيبين. ربنا يا رب يعود علينا وعليكم الايام بكل الخير واليمن والبركات. النهاردة هنبدأ يومنا مع بعض زي ما اتعودتوا معايا. انا ببدأ يوم الصيام بتحضير الحلويات الاول، يعني ما ببدأش في الطبيخ قبل ما بشوف الحلو اللي انا هحضره، علشان على ما اخلص الاكل يكون الحلويات اللي انا عاملاها سقعت وبردت كده وبقت جميلة جدا للاكل. النهاردة كنت عاملة قطايف في البيت برضو. ان شاء الله باذن الله هحاول بكره انزل لكم فيديو القطايف كامل متكامل من اول العجينه لحد ما نحطها في الشربات وناكلها ان شاء الله. فكنت عامله شويه قطايف، حشيتهم زي ما انتم شايفين وقليتهم، وده هيكون الحلو بتاعنا النهارده. انا بحب القطايف كتير في رمضان. وهنعمل النهارده مع بعض رقاق وصينيه مكرونه نجرسكو، لان ولادي طالبين الطلبات دي، وانا طبعا ما اقدرش اتاخر عليهم. كل واحد كان ليه طلب مختلف، اللي عايز مكرونه نجرسكو واللي عايز رقاق بالفراخ واللي عايز رقاق باللحمه. فانا حبيت البي كل الرغبات علشان يبقوا مبسوطين كلهم. ربنا يا رب ما يحرمناش من ولادنا ابدا، اللهم امين. ففي البدايه كده طلعت كيلو شاورما، وعملت عليهم، فرمت عليهم حوالي كيلو بصل. نزلت الاول الفراخ في شوية زيت نباتي، ولغاية لما لون الفراخ كده ابيض وغيرت لون، رحت نازلة عليها بكيلو البصل المفروم وشوحتهم كويس قوي. وبعد ما البصل بدأ يغير لونه، حطيت عليه شوية فلفل، قرنين فلفل حاميين وقرنين فلفل رومي، وحطيت البهارات بتاعتهم السبع بهارات وشوية بهارات فراخ وملح وفلفل اسود، وقلبتهم كويس كده. هقلبهم مع بعض شوية وهطفي عليهم، ويبقى كده خلاص الحشوة بتاعتنا جاهزة. هنيجي هنا بقى هنعمل الصوص الابيض بتاع النجريسكو، بتاع المكرونه النجريسكو. حطيت 6 معالق دقيق، 6 معالق ممسوحين، عليهم قدهم ماده دهنيه، سواء بقى زبده، زيت، سمنه، اللي يريحك. انا هنا حاطه زيت على زبده، وبدات ان انا اشوحهم بس كده، اطير منهم ريحه الدقيق الني، تشويحتين بس مش اكتر. وكنت محضره كيلو ونص من اللبن، رحت نازله بيهم على الدقيق والزبده زي ما انتم شايفين. اللي نازل من الكسرونه دوت حته قشطه بس ناشفه، وهقلبهم كويس قوي. وانا ليا تكه كده في الوايت صوص او البشاميل دوت، بتبقى خطيره، اللي هي دي حته جبنه قريش من اللي انا عاملاها في البيت، حته جبنه بخيرها، بتودي طعم الصوص في حته تانية بجد، بتفرق جدا. يعني حاولوا تجربوها ان شاء الله هتعجبكم. لان انا بعملها في البيت الجبنه بخيرها، فتحسوها كده مزبده وفيها خير، فبتدي طعم جميل قوي للنجريسكو او لصوص البشاميل. حطيت كمان مكعب مرقه، وهحط السبع بهارات وشويه ملح وفلفل اسود، وهقلبهم كويس لحد ما البشاميل يتقل زي ما انتم شايفين. بس كده كان تقيل قوي، فانا خففته بشويه شوربه. يعني لو تقل معاكي وما عندكيش لبن، خففيه بشويه شوربه. انا خففته بشويه شوربه صغيرين بعدها، علشان كنت عايزه قوامه اخف من كده شويه. طبعا ما كنت ناسيه ان انا ما سلقتش المكرونه، حطيتها تتسلق وبدات ان انا اشتغل في الرقاق على ما المكرونه تتسلق. دهنت الصينيه بتاعتي دهنه زبده، وده الرقاق برضو اللي كنا عاملينه في البيت. ان شاء الله هنزل لكم في صندوق الوصف وفي البطاقات من فوق طريقه عمل الرقاق في البيت، وهنزل لكم الجبنه القريش برضو
يعني الحاجات ان شاء الله اللي احنا نزلنا بيها فيديوهات، اللي ما شافهاش هحط لكم الفيديوهات بتاعتها في صندوق الوصف وفي البطاقات من فوق. ده الرقاق اللي احنا عملناه قبل رمضان مع بعض، ما شاء الله طعمه تحفة جدا. انا بحط 4 رقاقات من تحت، ما بين كل رقاقة والتانية دهنة سمنة او زيت، وفي النص بحط الحشوة. برضو هحط لكم الحشوة اللي انا حطها دي، اللي احنا كنا مفرزينها مع بعض، القوانص اللي احنا قلنا ان هي بديل اللحمة المفرومة. هنزل لكم برضو الفيديو بتاعها ان شاء الله في البطاقات وفي صندوق الوصف. اي حد ما شافش فيديو من الفيديوهات دي يا ريت تتفرجوا عليه وتكتبوا لي رايكم فيه ايه. دي كنا مفرزينها، خرجت معانا جاهزه يا دوب فكت بس. زي ما قلت لكم بحط 4 رقاقات من تحت، وبحط الحشوه و4 رقاقات زيهم من فوق. يعني الصينيه بتاخد 8 وحدات من الرقاق، ما بين كل راقه والتانيه دهنه سمنه او زيت، والحشوه في النص. دخلتها الفرن على طول. ودلوقتي هعمل صينيه الرقاق اللي بالفراخ، لان زي ما قلت لكم ولادي طالبين، كل واحد طلب شكل، فانا ما حبيتش ازعلهم، كل واحد عملت له اللي هو عايزه. نفس القصه، هي برضو الصينيه هتدهن بسمنه او زبده، وهحط ال4 رقات من تحت و4 من فوق، والحشوه بس اللي هتختلف. قبل ما اخلص بقى صينيه الرقاق بالفراخ، كانت دي ما شاء الله استوت وبقت زي ما انتوا شايفين كده زي الفل. انا بحطها على الصاجه من تحت على طول، يعني على النار مباشره، علشان صينيه الرقاق ما تعضمش معايا، تفضل طريه كده، تبقى الطبقه اللي تحت واللي فوق مقرمشه، واللي في النص تبقى طريه عامله زي الفطير. انا كمان بحب لما اعمل الرقاق اقلبه، الناحيه اللي بتبقى تحت من الصينيه من تحت بتبقى كده شكلها بحسه احلى ومنظم اكتر من اللي فوق. يعني انا بخلي القاع بتاع الصينيه يتحمر من تحت، وبفتح عليها الشوايه على طول. زي ما انتم شايفين قلبتها كده خلاص وركنتها على جنب. ودلوقتي هكمل الصينيه اللي هي بالفراخ. لو وصلتوا معايا لهنا من الفيديو، اوعوا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا في القناه لو مش مشتركين، وتفعلوا زر الاشعارات على الكل علشان يوصلكوا كل جديد انا بنزله. ولو عجبكم الفيديو وحسيتوا ان حد هيستفيد منه، يا ريت تشيروه لكل اللي حاسين انه هيستفيد من الفيديو. زي ما انتم شايفين كده، حشيت بقى الحشوة في الصينية دي الفراخ، والفراخ اللي متبقية دي هنعمل بيها صينية المكرونة النجرسكو. بس هخلص بقى وهحط الطبقات اللي من فوق، وهقفل الصينية وهدخلها هي كمان الفرن. برضو زي ما قلت لكم هعيد عليك التسوية تاني، لان التسوية مهمة جدا. حطوها على الصاجة من تحت تاخد لون، وافتحوا عليها الشواية على طول، هتطلع معاكم طرية جدا من جوه، ومن بره هتلاقوها فيها قرمشة بسيطة كده، وان شاء الله هتعجبكم. دلوقتي بقى هندهن برضو الصينية بتاعة المكرونة بالزبدة المتبقية من الرقاق. انا حاطة زبدة على زيت، وهبتدي ان انا احط الاول طبقة بشاميل او صوص ابيض، وبعدين هكون طبعا انا سلقت مكرونة قلم، فهحط طبقة البشاميل، وهحط بعد منها انا سلقة نص كيلو مكرونة، هحط نصه في الطبقة اللي تحت ونصه في الطبقة اللي فوق. انا حسيت ان الطبقة اللي تحت خدت يعني شوية كتير، يعني اكتر من نص المكرونة، بس مش هتفرق خالص، لان انا في النهاية الطبقة اللي فوق كلها هتتدارى بطبقة من البشاميل ومن الجبنة الموتزاريلا. فبعد ما بفرد المكرونة بقى على طبقة البشاميل اللي تحت، بحط برضو عليها بشاميل تاني، وهحط فيها بقى خلطة الفراخ اللي احنا عملناها، اللي احنا عصجناها. وبعد كده هحط بقى بقية المكرونة. يعني بجد يا ريت كل سنة رمضان ايامه جميلة جدا وبتبقى ممتعة، وبحسها سبحان الله، بحس ايام رمضان كلها ال30 يوم بحسهم 30 يوم عيد. يمكن قلت لكم قبل كده في فيديو تعليق الزينة، انا فعلا بحس او بفرح برمضان اكتر من العيد. شهر جميل كله روحانيات وراحة نفسية وكل حاجة فيه جميلة سبحان الله. ربنا يا رب كما سلمنا رمضان يتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. ربنا يعيننا فيه على الصيام والقيام وعلى صالح الأعمال، ويتقبلها منا يا أرحم الراحمين، ويبلغنا ليلة القدر، اللهم أمين. قولوا أمين. دلوقتي زي ما قلت لكم كده هحط الطبقة الأخيرة كده من المكرونة، وهحط بقية الصوص كله يغطيها، يعمل لي طبقة كاملة، مش هيبقى باين منها مكرونة خالص.
الاكل ما شاء الله كان طعمه تحفه جدا. زي ما بقول لكم التكه بتاعت حته الجبنه القريش دي، يعني في ناس بتحط شويه موتزاريلا، في ناس بتحط مثلا حته جبنه شيدر في الصوص بتاع البشاميل. بس انا بصراحه لما جربت الجبنه القريش لقيتها بتطعم البشاميل قوي، وطبعا الجبنه القريش يمكن من ارخص انواع الجبن. فجربوها ان شاء الله هتعجبكم باذن الله. زي ما انتوا شايفين كده المكرونه كلها، البشاميل غطى المكرونه كلها. وهحط دلوقتي بقى طبقه من الموتزاريلا. برضو جربتها قبل كده بالجبنه الشيدر كانت تحفه جدا، وبالجبنه الرومي. عندك ميكس جبن حطي يعني الجبنه المتوفره عندك حطيها، بس هي طبعا بالموتزاريلا بتبقى جميله قوي، بيبقى فيها مطه كده، والشيدر كمان بتطعمها جدا. ف يعني طبقه الجبنه اللي فوق دي حبه زي ما قلت لك، بقى الموضوع بالنسبه لك اختياري، موتزاريلا ميكس جبن اللي يريحك. الصينيه الاخيره بتاعه الرقاق اللي بالفراخ، بعد ما خدت اللون وخلاص واستوت وتمام كله، حبيت ان انا اعمل لها كده زي وش بيتزا، بس من غير بقى ولا فلفل ولا زيتون ولا حاجه. حطيت عليها شويه جبنه موتزاريلا كده، وكانت ما شاء الله طعمها عامل زي البيتزا الشرقي. الاكل النهارده كان تحفه تحفه جدا، يعني بجد ما شاء الله. بألف هنا وشفا على كل اللي كلوا منه، وبألف هنا وشفا على كل اللي هيجرب حاجه من الحاجات اللي عملناها النهارده. ويا رب يعود علينا وعليكم الايام بخير. دلوقتي كانت الصواني كلها طلعت. المكرونه بالمناسبه انا بحط المكرونه تاخد وش بس، يعني مش بولع من تحت، انا بدخلها على الشوايه على طول، لان كل حاجه فيها مستويه، فهي هتاخد بس وش التحمير، والشين والسين دخلوا مع بعض، فهتاخد وش التحمير وهتخرج على طول كده. كان الاكل معايا كله جاهز، وكان خلاص قرآن المغرب شغال. فالنهارده هنعمل العصير مانجا، حطيت كيس العصير وشويه السكر عليه وحبه الميه، وكان خلاص الدنيا كلها تمام وزي الفل. كان الاكل خلص، وكمان العصير خلص. ما كانش فاضل غير ان انا احط الكاتشب، احطه في الازازه، لان انا عندي الكاتشب كنت جايبه جيركن في مشتريات رمضان، فطبعا كنا حابين نحط على الرقاق وكده، فعندي ازازه كاتشب فاضيه، فرحت مفضيه فيها من الجيركن علشان يبقى اسهل في الحط يعني. ودلوقتي برضو قلت ارص القطايف كده عشان احطها برضو على الفطار، انا كنت سايباها في المصفى بتتصفى من العسل. وبكده كنت خلصت كل حاجة، وكان اليوم بتاعنا تمام ومشي بسلام، وعقبال كل يوم يا رب في رمضان لغاية ما نوصل للعيد واحنا مع بعض. دي كانت سفرتنا اللي هي الطبلية الجميلة بتاعتنا. حطيت الصواني كده كلها زي ما هي، وحطيت مخلل والكاتشب، والاطباق طبعا فاضية علشان كل يعني حد حابب يحط حاجة يحط على مزاجه، مرضتش ان انا اغرف في اطباق وكده. بس اليوم كان جميل، الأكل كان أجمل. أشوفكم في فيديو جديد، ومع ألف سلامة، وكل سنة وانتم طيبين.